لا لا. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال. بيوم من الايام سافرت لاحد الدول المجاورة، وشي طبيعي اللي يسافر يسكن بفندق، يعني مو معقولة يشتري بيت على كم يوم. فاني مثل هذول الناس قررت انه اقعد بفندق، بس شكلي وللاسف يا شباب قعدت بالفندق الغلط. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم عبود بلاي كيم، وبهذا الفيديو راح العب لعبة 5 Nights at Shrek Hotel 2، يعني 5 ليالي في فندق شريك. بهذا الفيديو يا شباب راح احاول اعيش 5 ايام، بس 5 ايام في فندق شريك. صراحة ما اعرف، ولا مرة لاعب اللعبة ولا شايفها، بس الواضح انه انا قعدت بالفندق الغلط. فقبل بداية المقطع حط لايك واشترك بالقناة، وبعدنا على تحدينا، تحدي ال1000 مشترك. لازم ان شاء الله، لازم ضروري نوصله قبل العيد. يا please شباب اشتركوا، واتمنى الاضاءة زينة يا شباب، لان ما ادري احس هيك احلى من ما افتح الضوء. وخلونا نبلش يا شباب. okay، بسم الله. 5 Nights at Shrek Hotel. يقول لك تحذير، هذه اللعبة ما ادري شنو، يعني بيها اضويه وما ادري شنو، راح تعمي العين. وانا والله مشكلة مطفي الضوء حتى، بس يعني الغرفة شوي ظلمة. okay يا شباب، مكتوب انه you are just another homeless customer، you just like before you. يا اخي ليش انا اتفلسف واقرا مثل الاجانب؟ المهم، معنى هذا الكلام يا شباب انه انت شخص عميل، يعني ما عندك بيت ولازم تسكن بالفندق يعني 5 ايام. غصبا عني، وانا اقعد بالشارع؟ فيقول لا، كل شيء راح يكون تمام. يعني صراحة ما حد يشك بفندق يعني. okay، الليلة الاولى. okay، بسم الله يا شباب. هلا، هو شريك؟ هذا شريك يا شباب. السلام عليكم. والله شكله عادي يعني، خلينا Oh, نشوف. hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How Okay. can I help you? يقول شلون، مرحبا بك في فندق شريك، كيف يمكنني ان اساعدك؟ راح Hi, اشوف. can I get a room for 5 nights, please? قلت له اريد احصل غرفة ل5 ايام. Sure. Do you have حسنا. an empty room on the second floor? ها، يقول لي تريد، ها، يقول عندنا غرفة بالطابق الثاني فارغة. okay، ما عندي مشكلة. اي، وينها؟ وين هاي ال stairs؟ يعني سمعت صوت الباب؟ شوف، هي، oh my god، oh my god. ها، شنو مكتوب هناك فوق؟ food court، ما ادري يعني شو. المهم خلينا نفتح الباب. okay، هذا برميل. okay، بسم الله. شنو هذا؟ راس الحمار خطيه، قاصي وحاطي. okay، نشوف هذا الطابق. ها، الغرفة اللي قال عنها. هالشايجر بهذا ذاك شنو؟ اتلقاه من هذا من ذاك الجايجر. وهاي شنو صورته؟ ها، شنو؟ افتح الباب، خل الحقه يا شباب. هاي staff only، يعني فقط الايدي العامله. هي، يفتح الباب، اريد اشوف هاي ايش جاي يسحب جثة. اي، شنو مال عصاير ولا ما اريد. المهم خلينا نشوف. Okay، يقول ما ادري ايش يريد ياخذ. okay، نشوف هاي I الغرفه. need to take a dump before شنو هاي؟ sleep. يعني الكلمة شباب هي كلمة مو زينة، بس ما ادري شنو. يمكن يقصد يريد ياخذ اكل او شيء. خلينا ننزل ونشوف. okay، السلام عليكم شريك، ماذا تفعلون؟ Excuse me, where is سأل عن The التواليت. toilet is over there. okay، واضح يا اخي. شوف، حتى شرك راح يعصب مني، يقول Don't شنو هذا؟ يقول لي لا تحاول تسويها على الحائط. هاي بالمدارس شباب يسويها على الحائط. okay، هذا الحمام. هاي، غطوا عيونكم يا شباب. يا اخي شو هالقرف هذا يا اخي؟ wow. يلا خل اغسل ايدي، حتى ما يغسل الاجانب طبعا. فما علينا. شوف، هاي ترى ما سويتها على الحائط يا اخي، لا تعصب. خلينا نشوف هذا مال اكل. ما ينفتح. المهم خلينا نشوف هذا. انا من جيت هاي البنكه راح توقع، راح تصطخ راس شريك، انتبه. ما شاء الله هو كلش عملاق. المهم يا شباب نصعد للطابق الثاني. okay، هاي غرفتي. شوف شوف وجهه، باع وجهه شاي، باع التفاصيل بوجهه. هذا جدا يمكن يعني اشوف ما يشبه الجو. فما علينا، نسكر الباب وننام، ناخذ قيلوله. اليوم الثاني. ايش هالسهوله؟ شوف بسرعة وصلنا اليوم الثاني. هذا مسوي نفسه بريء. ها، والله شفتك ترى تسحب شغله فوق، شفتك ايش تسحب؟ اعترف، ايش تسحب؟ والله دق على الشرطة هسه. السلام عليكم شباب، هذا يريدني انظف الحمام. انت صدق تحكي؟ انا دافع فلوس حتى هاي. توكل بالله، توكل. هاي ما اقدر حتى. هاي يقول لي روح نظف الحمام، قلت لك لان انت وسخته البارحه. يا اخي شنو هاي شباب؟ ماكو هيك والله. انا عميل، انا عميل. المشكلة ما جاي يفتح الباب اصلا. ها اخذ شباب، يعني قرف، يعني قرف والله. ماكو هيك، خلى سد الباب وما جاي يتنظف اصلا. هاي او خطيات جاي يبكي شباب. والله انا اخذت الهاي حتى انا انظف. لا تبكي، هو راح يعصب علي يا اخي. توكل توكل. هاي ها ما ينفتحوا، الحمام ما جاي يتنظف يا شباب. ها من هنا هنا. هاي شو هالوساخه؟ مو اني يا اخي، تاموني. okay، نظف نظف. هاي بعد ادري شنو الوساخه اصلا شباب. الباب من واحد انسد، مو انا سديته على فكره. تقدرون ترجعون الفيديو وتشوفون. فاكو شيء غلط هنا، اكو شيء غلط صاير. السلام عليكم. والله انا ما متقصد ابكي. يلا نظفت لك الحمام، بعد شو تريد؟ تروح تاخذ من كناستك بس تبكي. راح تخلي هذا شرك يقضي علينا. هاي اكو باب. ها انا هذا الباب يا اخي، شنو الغباء؟ okay، نصعد فوق، نروح على غرفة. السلام عليكم. هذا معجب بالصوت. هاي تعال تعال. Who was that? اقول منو كان هذا؟ منو هذا؟ تعال افتح الباب، افتح الباب. والله شكله حرامي. هاي اغراضه I don't وين؟ feel sleepy. okay، ما Maybe I should يريد. take a اوه، يريد ياخذ نظرة على اللوحات. خلينا نشوف اللوحات شباب. والله احس راح تصير جمزة عشان اطلع. Oh no, لا. what have I done? لا شباب، وسخت اللوحة، عطست I should عليها. do something. قلت ايش سويت اني؟ لازم اسوي شغلة. hide painting، run. ها اكو خيارين: يا اما اخفي اللوحة او اركض بعيدا او اهرب يعني. لا يا شباب، خل اخفي اللوحة. بسم الله شباب، ايش رايك؟ ايش رايك؟ شباب، يما والله اسف اسف اسف. هاي oh my God، باع باع العصبية. هاي عادوني، لازم ارجع. oh my God، لازم ارجع انظف الحمام. وبعدين شرك شلون ترى انه اني خربت اللوحة؟ ما ادري، قبل صعد لي والله، قبل قمت اسمع اصوات الركض. okay، نظفنا الخيسه. يا اخي انا عندك عامل مال تنظيف. okay، نرجع نصعد يا شباب. يا اخي لا تكرر الغلطة ارجوك. هاي تعال تعال، خل الحقه. oh my God، يلا شباب نشوف اللوحه. يا اخي من جمال اللوحه، من جمال اللوحة مثلا. والله زين، المفروض تشكرني انه انا خربت لك اياها. يعني بالله هذا وجهي بدون تنمر والله. با اشكرني اشكرني، قول شكرا، خربت لي اللوحة المعفنه. okay، هسه راح اختار انه اشرد. انا قبل شوي اختاريت انه اخفي اللوحة بس ما تفيد الحركه، فراح اشرد يا شباب. اشرد، افتح الباب، افتح الباب. هاي staff only، ما اقدر ادخل هنا. ايش رايك؟ oh my God، شو اسوي شباب؟ لازم اغسل بمالتي الغرفة. خل اجرب. okay يا شباب، رجعنا. تعال، بس اريد افتهم قصتك، اريد افتهم قصتك. وليش لابس هيك؟ لابس نظارة سوداء. لحظة شباب، قبل ما نلعب او قبل ما اشوف اللوحة، خل اشوف وين ممكن اغسل او وين ممكن اضم اللوحة. هل جوا؟ لا، ما اتوقع جوا، مستحيل، هو يجيني يجلدني. خليني نشوف، هل هذا الباب ما ينفتح؟ والله وين ممكن اضم اللوحة يا شباب؟ وين ممكن اضم اللوحة؟ هاي ما اقدر ادخلها، هنا ما اقدر ادخل. وين اروح؟ معقولة؟ خل اجرب ادخل غرفتي. ها شباب، يمكن لازم اضم اللوحة هنا، خل اجرب. okay، نشوف اللوحة العظيمة هاي هسه. Oh no, what يلا. have I done? I should do راح something. يجيني شريك، راح يجيني شريك. ختل اللوحة. okay. Oh, سد that الباب. was close. ما شافني شباب، صح يا شباب. ديتك على الباب. Who could it be? شو Hi, يسوي؟ how could I السلام help? عليكم. دا اقول له شلون اقدر اساعدك؟ هو المفروض هيك يسالني مو Just أنا. checking in. There's some noise coming from upstairs. ها يقول بس جاي اشيك لان سمعت صوت ازعاج. يا اخي واذا ما حد يقدر يمشي مثلا؟ يا اخي توكل على الله، توكل. قلت له انا ما سمعت اي شيء. ها ما جاي علي، جاي يمكن سمع Are you ازعاج. sure? قال لي انت متاكد يعني؟ Yes, قلت له إيه. everything is fine. قلت له اي، كل شيء تمام. خلاص يا اخي لطشت. Good night. قال لي تصبح على خير. لا عاد ما ادري. المهم قدرنا نشرد. ها هسه ننام يا شباب، ننام. الحمد لله قدرنا نتخلص من شريك. okay. جاي يحجون، والله كانوا يحجون شي يا شباب، سمعتوها؟ جاي تحكي؟ ها، اكيد جاي تفتن علي. باع شلون عصبي. okay، ندخل المطعم هسه. هذا شباب اللي كنت شايفه. oh my god، باع وجهه، شلون ياكل همبرجر. السلام عليكم، هذا البزونه. okay، يقول لي شنو حاب تاكل؟ راح اكل بيتزا. okay، خلنا نقعد. راح اقعد يم هذا Hey, الرجال. how are you doing? دا اقول له شلونك، شو Hi, اخبارك؟ I'm Carl. قول هلا، اني كارل. يا اخي ما سالتك عن اسمك، قلت لك شو اخبارك يعني. Nice to meet you, Carl. قلت له سررت بلقائك كارل. okay، انا ما ادري شو اسمي، فخلنا ناكل. بسم الله. wow، نفس اصوات اكل ماينكرافت. الحمد لله، شكرا ايها البزونه، شبعت والله، يعني لذيذه جدا. okay، نطلع من هذا المكان. هذا ايش فيه؟ ها، ايش فيه؟ باع علي، ايش فيه؟ باع ايده، والله لو يعطيني هيك وحده اتوفى. okay، نصعد فوق نشوف غرفتنا، خاف نفتشيها، خاف نفتشيها يا شباب. okay، اوه، اللوحة، شوف، والله خربتها على اخير يا اخي، مسحها مسحها، ايش منتظر؟ okay، نشوف بعد. هنا ما اقدر ادخل. هنا والله الخزانة احس راح استفاد منها بشيء، بس ما ادري شنو هو. okay، البوب مقفولة كلها. هل ارجع لغرفتي وانام؟ Okay، انام. اوه، صرنا بالليلة الرابعة، حلو، بقت لنا ليلة واحدة. هي هي، شريك، شريك وين يا شباب؟ شريك وين؟ لا تقول لي صعد الغرفتي يفتشها. okay، بسم الله. oh my god. Did you do this to قمزني. my great great grandpa picture? ها، شنو؟ يقول انت اللي سويت بلوحة جد جد جدي؟ لا، مو اني، مو اني. يقول بعد ما ادري شنو ما شنو. يقول لازم تدفع لي، ما ادري شنو. اوه، الحمد لله يا شباب، اعطاني عقاب بسيط، ما جلدني. يقول لي انه اكو هاي الصناديق جوا، روح وديها للمخزن. الحمد لله. wow، والله كنت خايف يا شباب، كنت خايف. هاي هو المخزن وين؟ وين المخزن؟ okay، وينه؟ هنا. ها، هنا المخزن يا شباب. شنو هاي؟ شنو هاي؟ ايش رايك؟ انت تضحك علي؟ والله يمكن راح يقتلني شباب. هذا سيف، هذا سيف و axe. oh my god، no، ما ادري شنو وسخ. شنو؟ والله اسف، والله سامحني. يلا يلا، هاي هاي، وخر، شو تريد منه؟ وخر وخر، هاي. Hey, شنو؟ how are you doing? يقول له شلونك يا اخي؟ I'm يلا fine. اشتغل. Do you need any help? يقول تريد اي مساعدة؟ والله طلع طيب هذا Thanks. الرجال. كنت اقول له يعني من الجيد انك اذا تودي لي الصندوق فوق. والله شكرا، طلع رياضي. oh my god. اها، شوف ايش رايك، خليت واحد يساعدني. okay، يلا خلصنا، بعد شو تريد؟ Good boy. Nighty. قال لي خوش ولد، روح حتى تقدر تنام. شكرا شكرا عمو شريك، شكرا عمو شريك. اشرد اشرد، خل انام، خل انام يا اخي. شنو هال يا والله شنو midnight zero؟ يعني منتصف الليل. لا لا، والله مسامحتني. بسم الله يا شباب، سامحني، يعني بعد شي يريد؟ okay، نشوف غرفة هذا الرجال. شباب، مقتول الرجال، قتله، قتله شريك. لا لا يا شباب، لا لا لا، والله شريك، والله شريك راح يكذب علي. لا لا. شباب، هاي لعبة؟ هاي لعبة؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ والله رادت تجيني سكتة قلبية والله. okay، ما ادري وين ودوني. Wow، وين ودوني؟ ها، شنو؟ طق عصير شريك juice، يعني عصير شريك. هاي I feel دخل. strong. يقول اشعر بانني قوي، صرت قوي يا شباب لان شربت عصير It says on the back. يقول تريد بعد تاخذ عصير؟ يلا. يمكن اخذ واحد بس ما اشربه. يا شباب، راح اخذ واحد بس ما اشربه. okay، هاي شلون اطلع من السجن؟ Wow، صرت قوي يا شباب، بحيث هيك بعد فلشت على الباب. Okay، نطلع من هنا، اخاف لا يخلص العصير او التاثير مال العصير فاشرب واحد ثاني لان ما شربته. اوه، هذا ما ميت يا شباب، الحمد لله. Here, take this الحمد لله. energy drink. Drink راح it. اعطي ماته الهاية. يما شباب، اجا شريك. اهرب اهرب اهرب. Oh my God، oh my God، اهرب اهرب، اركض يا اخي، ما يركض. اركض اركض اركض. هاي صرت قوي يا حبيبي، ما حد يقدر بعد. okay، اجري. ايش صار؟ لحظة، والله اخاف لا يخرشني. لا، عمو شرك، عمو شرك، والله انظف لك الحمام كل يوم بلاش اذا. لا لا يا شباب، ها صار معضل، صار معضل من شرب العصير. ايوه، يتقاتلون. يلا يلا، عمو المعضل، عمو المعضل، ما ادري شو اسمه. ايش طلع؟ ايش طلع من جيبه؟ Wow، لزم الصاروخ بايده. ايه بابا بابا، صار انفجار، بس فزنا على عمو الشريك. Thank you. Wow يا شباب، wow يا شباب، لعبة اسطورية حرفيا، كلش عجبتني وخرشت، يعني اقوى خرشة ممكن اكلها بحياتي كلها. والله انا ما لاعبها ولا مرة ولا شايفها. ف okay شباب، اتمنى عجبتكم اللعبة لان كلش عجبتني. فلا تنسون تحطون like وتشتركون بالقناة وعلقوا على الفيديو واكتبوا لي اقتراحاتكم والعابكم، وعندي هواي العاب رعب يا شباب حاب العبها بالقناة. ولهنا وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسون like والاشتراك، ومع السلامة. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال.